ربيت الزين هذي الزغب الزغب ربيت الزغب في الحوض شوفي واحد المرقد واحد الكوخ نور راس قاصة عمي مالي فردة شفينا شي لا شي مرتاح مالي الله يحفظك واش مزيان كيجاتك البياس اخويا ها شيخ دايخ عليا ودعمي ما دبصات على التيساج ودعمي خويا دري يا شير الله خليني ناري ناري شادي ودعمي دي بكبير بحال الالماس بحال شي لعيبه وترى الدياموند ذا شيري حطات من دايت راس صحتك اخويا انت اللي عايش اللحظه ودعمي لي لا عيش اللحظه شي سطي ولا ما الخوادري مالي فيه مسكين الله يخليه ليا وصافي قول الخوادري ديال دير الخوادري ديال اشي تما صافي الخوادري ديال ما تجيبش ما دير خصك تكون دوز الصاج فهمتي ويلي والله يلا ما يندرش لا سير اشي لا سير تا يلا اسير ود عمي انت اللي شيخ ديخ يلا ندبروا لشي بياس دير ما واحد جوج مزيان اسير ود عمي ما راهش قاش ليا ود عمي تا يلا وصافي اسير الفرق راس قاصه الله بروج عندي خاصني نصيفط ديال مو ضروري دير شي حاجه ايمان نعم اش داك البروج اش غتبقاي تدور عليا في الدار هنايا المنطاد متجمعين بقاي ملاوطاليه هنايا يلا فقس اش بغيتيني ندير سيري قلبي على خدمه سيري قلبي على خدمه سيري دوري جيب لي الفلوس باي طريقه خاصني الفلوس انايا ما شفتيش عشيري عنده مكان اختو جابتها لي من الامارات وعنده الحوايج زوينين شو انا كنحشر علاش ما نقلب على خدمه انت خاصك تخدم عليا سيري قلبي على خدمه راه طلع فهمت خدمه ديري اللي عجبك جيب لي الفلوس انا باقي صغير شكون باغي يخدم لي انا في سيري قلبي على خدمه حيدي محدايا الا دوري حيدي محدايا خرجي قلبي على خدمه دابا زغب زغب ربيت الزغب في الحوض هذاك الشيء علاش كيعجبني نجي عندك لعبة راه كعرف ماشي بك طيعها فين راه ايا جيبي لي حبيبه هذاك المصاص قريع اللي بقات لي هذيك المره وجيبي لي معاك القطعه الله يحفظك راه حاطها في الثلاجه يلا حبيبه ديالي ما تعطليش والله واش دابا بقيتي بغيتي تجي كبرتي لا جديد واش غادي دابا هادشي تخرج في واخا ما صممش عشيري شوف حتى والله تبياس انا هادي يا حق الله تفكيت من هذاك الموطور راك عارف اخويا راه تمشي راك تكون مشبوه برت واحد الزيطه مزيان ودوزت وزدت شويه راك عارف أربعة الرويد راك عارف كتبغي تمناع كتبغي دريريات كتبغي تنشط شوية راك عارف هادشي انت داك سفيان بلاتي بلاتي عشيري نعاود نعيط لك بلاتي سفيان انت تعال اصاحبي تعال تعال فين ود عمي انت فين اصاحبي هاني هو هاني عشيري بخير اخويا الزين مرتاح الله يحفظك خويا فين كنتي الله يحفظك فين العيس عاش ود عمي وادوس دوزت وشريت البياسي خديت الزورة بصحتك اخويا عايش لافان فهمتي شي بغي دريريات يدور راك عارف مزيزيك هاك شوي تدبدب شوية موطور راك عارف شوي مشبوه فهمتيني هاد خويا دري اخويا ما عييت معاه مشى عطينا مقاتلة ديال العصر انت شوفتي الا كانت اختك تعطيك اللاقة انت جري عليا مادة ما دير بك تما شو تبقى تاكل لك الخبز انت واش دختي ميزي عشيري شوف خويا دري ما تهلاتش فيك مادة ما تقعد تدور لك عندك شي 50 درهم تما ودعم لا والو كاين هاني عشير معايا انت شوف انت خويا عطاك الزركة الله يحفظك يا شيخ صافي الله ينور يلا سهلا عليك الله يحفظك خويا خاصك شي لعيبة عيط لي الله يحفظك صافي راك عزيز عليا سفيان الله يحفظك يا شيخ صافي الله يعزك خويا يلا سهلا عليك في راسك يا شيخ في الغربة راني نفكر وانا ما عندي زهر ويا اش اش فين غادي انت داخل للدار هاري جبتيش فلوس ما لقايش مسوح مسوح قلب على خدمه ما لقايش شوفي جيبي لي فلوس ما جبتي لي فلوس سيري
تو بعد الأم في إيه اللي تعمل كل ده تستاهلي بعد الأم في إيه اللي تدي حنان كده من غير حساب نبوس التراب اللي ماشي علي بعد الأم في إيه ده واحد أنا نجيب واحد روجع فنجي ايوا كي جيبي لي معاك شنو واحد العيبات واخا واش صافي اختي حاطه الصاك ديالك شحال طاه كان الصاك ديالك هنا الصاك فيهم شوفي هذاك الصاك ولا الصاك الاخر هاكي شتي ديري هادشي غتجيبي ليا شويه باكيه معربوره طرقي معاك من هنا جيبي حربيطه ديال هنا واخا ما تعطليش لا زيفك راك عارفه صافي واخا عينك هوك وعينك هوك صافي يلا اللي سمعتيها توصل عندي لهنا يلا حيد خليني نقاد عليك تشغف لي عينك يلا حيد خاصك ضروري المرايا ايه مالك باغي نخطبو فوق ايه يلا حيدي ديكاجي عليا حيدي راني خارجه حيدي عليا على شقاك الملاوط باصلك حيدي حيدي ما انت باص سيري خلاص يلا ما تعطليش ودير لي غيبت عبو الفول ولا تلاقيت مع شي وحده اللي غنجلس نتحدى حتى واحد شويه واخا ما تعطليش يلا نمشي تختي باي باي وعدك دير لي غيبت الحنان ردي الباب ردي الباب سيري سيري مالك اختي كتبكي مالك اختي خويا جر عليا كيسرجي بيا الفلوس ما عنديش منين نجيبهم حتى حد ما يخدمني اختي يلا سكتي سكتي يلا معايا للدار يلا معايا صافي سكتي سكتي يلا معايا للدار سكتي صافي سكتي صافي اختي الكوبرا لقبلتي علينا اختي تبركي تخدمي مع اي اي راه خدامه عندي بركي عاونيها في الشقه واللي قسم الله تاكليها معانا ما تشرطي عليا ما والو مرحبا بك ديرها داركم اختي راه تيبقاو في ديال الوليدات وما تسمعش صافي وصافي صافي خلنا عاك الله سكتي حال حالتي لي قلبي وهانينا خلنا نضربو كويرة بخاطرنا تا تيقع هانينا صافي عودت بديت تبدل نوضي نوضي الدار داركم اختي نوضي داكشي صافي غسلي ليها وجهها باش تغدى معانا اختي من اليوم راه دار اختي غادي لاصال والله لاصال والله لا خويا هذا فقت من الناس صايبي حق الله دار. والله الشيف راسي نتقابلوا هذه اللاصال هذه دابا دابا تقلبوا الموال وين كاين شي حاجه باش غادي نسول غادي نلاصال الشيف المهم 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 غنسول شي وحده هنا كبيره كوبرا كدير شي ديال الطهاره وشي ديال فساد الدريات ما سامع الشيف هاد السميه ولا اني الدار ما نكذبش عليك فين والله ما عرفت والله الشيف ما نكذب الا ديجا سمعت السميه ولكن الدار فين جات ما عرفتش فين كتبان لي عارف شي حاجه عندك شي حاجه والله الشيف ما نخبي لك ويلي كلامك تاور كبير الشيف يلا كملوا القهوه ديالكم ونشوفكم شي حاجه الله يجعل ربي يحفظك واه صوفيا هذا انت فين عشير شوف ما تبوش ليا عاوتاني بعدي الزهره وخديتي هادي لا صاحبي هادي ديال الخوادري يلاه جات البارح خويا انت عاد تسطيني خويا الله يرحم خويا انت عاد تسطيني انت كيفاش تشتاق خويا؟ صافي مزيانه ولد عمي مزيان جابك خويا دريات من الامارات لا ماشي جابتها هي جات من الامارات
عاطيها لي انا. قلت له والله يمك ما تخرج من الدار والحكام الحكام والله ما تخرج من الدار. خويا انت بسبابك خويا دريه ما عرفتهاش فين كاين دابا 10 ايام. تقول لي انا روج ما باغي والو خويا انا باغي اختي نشوفها. انت منين اش درت لك انا؟ اش راه صاحبي؟ يا شوط البشاره دم حسيدي خويا ما يبغوش كرباح. يا اختي كون مالين عليهم ولدي ها؟ لا راك عارف اش غدير هذا خوز عليا وحيد لي هذا الحاجه تغبيش هذا مزور وراك عزيز يلا كاين واحد شوف كاين واحد المرقد واحد الكوخ نور بصح شي حاجه ناضيه حتى شي حاجه موت والله ما كاينش حتى هانو حنا غادي هانو هانو ولا حتى الله حطها بعدا نمشي ياك يلا صافي بغيت شي حاجه مع الطرح بغيت شي حاجه تعال رجع شي هذاك الله كان رجع شي هذاك صح صح الله يحفظك لا تعود عني بلاتي بلا ما نهضر بلا ما نتكلم او تفي ساعة تصفر ديريش او بصحتك هي راك ما تربح شب ها طاحت مع من عيني ما لقيت لي وسيله والله حتى ولات عندك هاد القراوه شي شي يوم بلا ما تعلم وما في الديار وعلى الدار دار ديالي وجيتيني على غفله شو الدنيا مرقونه واتي هنا قابليني لك اي لا ماشي مشكل هاني الله يحفظك هاي هي حاجه تهلا ليا ها ضروري دروك بلا يصح داك زين شتاولو كلشي هو داك شي بداك انا نروح الضيف ناسي شو ما شكون تيصوني ليا شوفش اسير تا كتصاوني ليا ونعوم شويه هو كيصاوني حتى شي واد الناس هادو وصل لي ليا ولا عمي اسمح لي خليني نجاوب على التليفون وانا معاك وانت ديما التليفون تيمجاوب فيه قلت لك انت صافا سكينة تسوي لي لا غنبدل المرقد بدل ما خدامش هي الطونت هذا لا قدرتي حيت ما عرفتش شو ونجي خير راجل مني يعني شوف لا والو دريت لا والو تاع عمر يجي ما صحياتك عارف ديك تما هادي عارفه عارية داكشي كبير ودابا داكشي تزب زب زب ما نعاودوش على راسنا سلام عليكم اش كدير انا خويا؟ واقف حدا الدار واقف حدا الدار ما عندك والو في جيبك؟ لا والو لا دات ما تقلب والو لا تقلب والو حيت الدار الربع لا شام ما عندك والو في جيبك؟ لا والو المهم سولك مرحبا مرحبا شيخ شنو هذاك يقولوا له انا سميتها كوخ هذيك الدريه تسكن لي عمر سطانة فين كتسكن فيها؟ راه الدار ديالها انا سطانة انا باني شي لا ديور هذيك اللي فيها الكرياج اللي فيها الكرياج؟ اه مبر فين كتسكن هي الفوق ولا التحت؟ تما في السفلية هذه راه الروينة في الدرباش علاش هاد الروينة؟ عاد سهر بالليل بزاف يعني يقول كدير الفساد بحال داك الشيء الزقارة الزقارة مرحبا يلا اسمح لنا مرحبا شكرا الشيخ ايوا صافي الحاج حيسير وتهلا لقى فراسك وما تنساش الصنيقات ديال الديسير اللي قلت لك يلا الحاج تهلا فراسك بسلامه ياك ما تعطلت عليكم عرفتي الا كنسمع الديسير تنولي واش تسحب طاح المقلى يتقلى يتقلى ايوا فين الضيف ديالنا الله يحفظك دابا سلامك حشمانو دف الدريه في الصالون شويه تهبط على اليد دم انت جيت فين الدريه بدا شحال نتوما واحده نتوما جوج ما جيتي واحد اختي انا وياه الدريه في الصالون هو دويش معاه اجيو دابا شنو دابا تاكلوا شي حاجه حطينا شي حاجه جبنا قرعه الماء تجبنا قرعه الماء بغيت ايوا عيط الايمان قول لها تجيب قرعه ديال الماء واخا داك انت شكون هذا ايمان ثاني
واحد الخدامه جديده اخويا عبدو تعدي تعاون ايه في الشقه راك عارف كليان كيجي مزيان مزيان وعندك اول خدامات انا اختي وكنديروا لاجه مساكن تاعي مسكينه راك عارف العيالات راهو مادو الوليدات ايوا ولكن زوينه دعمي لا عبدو لا مستريح شي الدريه ديالكم راه صونيت فيهم ياك ايوا ماشي مشكل نهائي إيمان إيش خدي لنا؟ عبدو أختي عبدو أختي عبدو إيش خدي لنا أخوي؟ أختي يا أخوي غير قلب يا عشرية ما عبدو رك عارفة صاحبي ويا بالك لي هنا يا صاحبي جيب لي الفاطة قد شفت فيا خويا ما داروش مشاكل ما تشفيش من ورا راه معايا حتى حاجة أنا فاهم والو خدام عندنا ما كنتش حاجة تجينا حنا مشطوطين بغينا نبغي نار يا صاحبي هاك اخويا جاي عندي الدار حتى جيب لي الماركه انا وليد يصدع في المحاري هذا سليم الباب هذا جي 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 ها شتي ايه انت شنو تقول ما عرفتش شكون هاك ولايه كامله كتقلب عليك احنا عائله عائله ماشي مشكل انا ما عرفتش عائله ما تدير ما عرفناكش شي ما عرفتش انت باش عندك ودرتي شي حاجه تجي خليك معاك خليك معاك دوري ثلاثة حول دوري ثلاثة